السلام عليكم ورحمة الله. بنعرفها معكم من جديد. عمليات القتل وعمليات الاغتيال وعمليات الاغتصابات والحوادث الطرقات وعمليات التعنيف وعمليات الاعتداءات والشتم وغيره من قبل الليبيين، المواطنين الليبيين في تونس، قاعدة تزيد كل نهار منذ عامين، وهم قاعدين يتبولوا على تونس وعلى شرف تونس وعلى كرامة تونس وعلى قدر تونس اللي أواتهم وقتها. هربوا من القذافي وهربوا من القنابل واحد، اويناهم، دخلناهم المدارس، دخلناهم الجوامع، دخلوهم العائلات في الجنوب لديارهم، استقبلناهم، عاوناهم، فرحنا بهم. جازونا بالقتل وبالاغتصابات وبحوادث الطرقات وبالاعتداءات وبالعنف. يبزنسونا على لسانا، يبزنسونا على بناتنا، يبزنسونا على زوجاتنا، ما يفرقوش بين الطفلة العاقلة وبين الطفلة العاهره. يستناو في بناتنا قدام الليسيات، قدام المعاهد، يقلقوا لنا في بناتنا. تخرج حتى بنيه بنت فاميليا في قهوة ما يخليوهاش. انا شخصيا يشكوا لي منهم عشرات الاشخاص، البنات كل نهار يشكوا لي منهم. عاملين منازل اوكار نتاع دعاره قدام اعوان الامن، ونحن نستناو ونستناو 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 ونستناو، عندنا عامين. الامن حللهم، عطيهم الضوء الاخضر، قاعدين كل نهار يتبولوا على تراب تونس ويدنسوا فيه. ولهذا احنا باش نخليو لكم ايامات يا وزارة الداخليه، وانا من اليوم باش نبدا ننسق ونحكي مع الناس الكل اللي نعرفهم في داخل تونس وخارجها. نخليو لكم ايامات تتحملوا مسؤوليتكم، وانت يا بن جدو النهضاوي القذر العميل تتحمل مسؤوليتك، تنظف تونس من الليبيين وتقوم باللازم مع الليبيين، والا احنا باش نعملوا حمله كبيرة لتطهير تونس من الليبيين. باش نعملوا حمله، يا اما انتم تعملوها وتقوموا بالقانون، تطبقوا القانون، ولا احنا باش نعملوا حمله، باش نعملوا اتصالات حتى مع الناس اللي ما نحكيوش معاهم، اتصالات مع كل الناس، نعملوا حملة كبيرة شعبية لتطهير تونس من الليبيين ولاستهداف المواطنين الليبيين في ديارهم، في الأوكار الدعارة، خاطر ديارهم أوكار دعارة، في النزل، استهداف السيارات نتاع الليبيين، استهدافهم في المناطق الحدودية في الجنوب. باش نعملوا الحرب على الليبيين. يا اما انتم عندكم ايامات في يديكم وزارة الداخلية، تقوموا انتم بالواجب نتاعكم، الواجب نتاعكم مش مزية، تقوموا به، ولا احنا تنقوموا باللازم. هذه رسالة أولى وأخرى. وهؤلاء يمات بيناتهم، من أنذر فقد أعذر. وزارة الداخلية، من أنذر فقد أعذر. كانكم انتم ما كنتش قادرين تحميوا شرف تونس وتحميونا نسانا وبناتنا واحد، احنا باش نقوموا بالواجب. OK، كلامي واضح. السلام عليكم.